يوم الأم 21 مارس أياما قليلة بعد احتفائه باليوم العالمي للمرأة أن أشارككم أشغال هذا الملتقى بدعوة كريمة من الصديقة المناضلة أمينة العياش رئيسة المجلس الوطني لحقوق الإنسان لنناقش جميعا موضوعا يلامس كل بيت ويعني كل المغاربة، وهو موضوع الزواج المبكر للفتى والفتاة بملابساته وبتحدياته وبإكراهاته، آملا أن ننجح معا في بلورة تصور متقدم بشأنه وإنضاج موقف يراعي خصوصيات المغرب ويعكس الالتزام الوطني القوي بمقتضيات الاتفاقيات الدولية التي سبقت عليها المملكة، خاصة الاتفاقية الدولية لحقوق الطفل والاتفاقية الدولية للقضاء على جميع أشكال التمييز ضد المرأة. وأدرك أن ما نسعى إليه وموضوع بالغ التعقيد لإيجاد التوازنات الممكنة بين التزاماتنا الدولية وبعض الظروف الاجتماعية القائمة. حضرات السيدات والسادة، كما تعلمون جميعا شكلت مدونة الأسرة حين صدورها سنة 2004 حدثا هاما وبارزا وقفزة نوعية في مسار حماية حقوق المرأة والطفل بصفة خاصة، وحماية الأسرة كمؤسسة اجتماعية تحظى باهتمام التشريعات الوطنية والمواثيق الدولية باعتبارها النواة الأولى للمجتمع والخلية الأساسية لتكوينه. ولا شك أن استقرار أي مجتمع وتوازنه لا يتحقق إلا بالاعتناء بهذه النواة ورعايتها وضمان توازن حقوق وواجبات مكوناتها، بما في ذلك من مصلحة كبرى باعتبارها ضمانة قوية تتعدى الحاضر لبناء مستقبل آمن للفرد والجماعة. إذ الأسرة المتوازنة هي المشتل الطبيعي الذي من المفترض أن ينشأ فيه الطفل لينمو في ظروف سليمة إلى أن يشتد عوده ويتشرب قيم مجتمعه ليساهم مستقبلا في مواصلة بناء هذا المجتمع والرقي به. وكما أكد على ذلك دستور المملكة، فإن الأسرة القائمة على الزواج هي الخلية الأساسية للمجتمع، والزواج الصحيح القائم على أسس قوية تراعي كمال الأهلية والنضج العقلي والبدني والقدرة على تحمل المسؤولية بالنسبة للمرأة والرجل على حد سواء هي المدخل الأول والأساسي والصحيح لبناء الأسرة المتوازنة. الاتحاد الأوروبي، سيد رئيس مكتب مجلس أوروبا، سيداتي سادتي، نعم لإلغاء الاستثناء وتثبيت القاعدة القانونية، شعار موفق وعنوان دال لقضية عادلة وصف موضوعها بأنه خلافي، ولذلك فإنه يسائل في المقام الأول أصحاب الرأي. هنيئا للمجلس الوطني على تحمله المسؤولية في إطلاق الحوار، ولا نحتاج إلى بيان بعد بيان السيد وزير العدل. الظاهرة مخيفة مقلقة ومتصاعدة. التقينا منذ أسابيع السيدة رئيسة المجلس الوطني والسيد وزير العدل بمناسبة افتتاح مؤتمر إلغاء عقوبة الإعدام، وعبرنا عن وجهة نظرنا
ومن باب النزاهة الفكرية لم أتردد في أن أقول بأننا مع الأقلية في موضوع الخلاف حول العدالة، ولكن اليوم وبكل ثبات وبكل مسؤولية نحن مع الأغلبية، لأن الأغلبية تريد إلغاء الاستثناء. C'est un plaisir de se joindre aux efforts du Conseil national des droits de l'homme à cette occasion. C'était un sujet important et c'est encore une des instances dans lesquelles nous rejoignons les institutions marocaines dans des efforts communs, dans le cadre d'un grand plan de partenariat du Conseil de l'Europe avec le Royaume du Maroc, qui s'établit maintenant de 2018 à 2021. Ce partenariat est de plus en plus étroit et nous collaborons très fréquemment, presque quotidiennement, avec le ministère de la Justice, le Conseil national des droits de l'homme, le parquet, le ministère public, le ministère de la Famille et des Affaires sociales et le médiateur du Royaume et toutes les institutions marocaines concernées par les droits de l'homme, la démocratie et l'état de droit. Alors ceci, c'est encore une de ces occasions. Il faut dire que nous faisons ça grâce à l'appui de l'Union européenne, que je peux remercier, reconnaître ici, un appui très important qui fait aussi témoignage de l'intérêt que l'Union européenne porte sur les trois aspects de la démocratie, des droits de l'homme et l'état de droit. Voilà, le sujet d'aujourd'hui, comme ça a été déjà soulevé, est un sujet important et sérieux. J'étais très impressionné par la dernière intervention du délégué interministériel aux droits de l'homme. Vraiment, il a mis le problème dans des paramètres réalistes, en incluant aussi la possibilité qu'il y ait des personnes ou des courants d'opinion qui ne s'inscrivent pas nécessairement dans le sens où s'inscrit cet événement. المؤسسات والشخصيات الموجودة اليوم لجهودهم من أجل مكافحة زواج الأطفال بشكل خاص وبشكل عام جهودهم في تحسين نظام حماية حقوق الإنسان في المغرب. نحن كما أشار إليه المندوب الوزاري، احنا كنا قبل بعض الأسابيع نجلس مع نفس المجموع تقريبا في إطار إلغاء الإعدام. فهذا الدور الرائد الذي تلعب مؤسساتكم شيء أن الاتحاد الأوروبي يرحب به. Je dis rôle pionnier parce que les questions que nous discutons aujourd'hui, la question du mariage des mineurs, est une question qui, même au sein de l'Union européenne, est une question récente d'abolir vraiment toutes les dérogations. Mon propre pays, l'Allemagne, a seulement aboli en 2017, comme j'ai appris récemment. Donc je vous félicite pour ce rôle pionnier que vous jouez. Mesdames et messieurs, malgré une baisse mondiale non négligeable des mariages de mineurs, les chiffres restent préoccupants. Au niveau mondial, chaque année, ce n'est pas moins de 12 millions de jeunes filles mineures qui sont mariées. Au Maroc, malgré les dispositions législatives qui n'autorisent le mariage qu'à partir de 18 ans, la possibilité de dérogation existe et elle est laissée à l'appréciation des magistrats. Or, ces unions précoces ont bien souvent des conséquences néfastes sur la santé physique et mentale et psychologique de ces femmes enfants. Le suivi de cette question est une priorité du dialogue politique et technique entre المغرب. أظن بأنه اليوم نحن لا زلنا في الحملة الوطنية للمجلس الوطني لحقوق الإنسان بخصوص إلغاء الاستثناء وتثبيت القاعدة القانونية. لا زالت الحملة مستمرة، لا زالت الانخراط مستمر. أعتبرها وأسجل بارتياح انخراط المواطنين والمواطنات بها، وأسجل بأن الحملة لحد الآن ناجحة بامتياز. الحملة انطلقت على عدد من الاعتبارات بما فيها اختصاصات حقوق الإنسان، اعتبارات دستورية تشريعية،
وكذلك الالتزامات المملكة، الالتزامات الدولية للمملكة المغربية. نعتبر بأن اليوم نحن في وضع بعد عدد من القوانين وبعد دستور 2011 عدد من المقتضيات ديال مدونة الأسرة غير متجانسة ما جاءت به المقتضيات الدستورية والتشريعية بما فيها قانون مناهضة العنف ضد المرأة. إذا نحن نعتبر بأن القوانين الحالية التي تم المصادقة عليها هي المرجعية، لابد أن تكون لنا المرجعية. ثانيا، هذه عملية الاستثناء هي عملية يعيشها القاصرين والقاصرات بشكل قاسي، وضعية قاسية مهينة في هذه الوضعية الاستثناء. بالتالي أظن حماية هذه الفئات هي إلغاء هذا الاستثناء وتثبيت القاعدة القانونية اللي هي المصلحة الفضلى لها.